السلام عليكم الحباب. ما كاش فينا اللي ما يحبش les salés، كذبوا على بعضانا. اليوم جبت لكم les cornets، تقدروا ديروهم حتى صامصه بهاد la recette بالذات، وزيد بزيادة ملح لرمضان، يعني نبدلو بين البوراك وبين هادو. يعني شوفوا تبعوا برك الفيديو تفهموا علاش راني نقول لكم ملح لرمضان. هنا في مقلة عندي بصله كبيرة قطعتها en petits dés، زدت لها 3 مغارف زيت وراني نقلي فيها. نزيد لها حوالي 200 غرام تاع viande hachée ولا poulet haché. انا كان عندي نص صدر تاع الدجاج رحيته في l'hachoir تاعي وراني نقلي فيه. voilà تقليوه bien، كي يبدا يدخل له طياب ديروا له الملح وفلفل اسود، شوية كركم، توابل تاع الدجاج، وشوية تاع سكنجبير، وكملوا التقليه تاعكم. voilà هكذا تدو تجيبو حتى يطيب لكم. زيدوا شوية تاع البابريكا اللي حتمد لها un goût spécial. voilà زدت لها هنايا شوية تاع sauce soja، يعني تقدروا تستغناو عليها. انا نحب هذيك البنه تاعها تجي بزاف هايلة، alors اللي ما يحملهاش ما يديرهاش. زدت لها مغرفه كبيرة تاع yaourt nature، ونزيد لها morceau تاع fromage blanc هكذا باش la sauce تاعنا ولا la farce رايحة تجينا متشخشخه شوية. ناخذ deux assiettes، واحد ندير فيه ولاد الدجاج وواحد ندير فيه la chapelure. تاع ولاد الدجاج درت له شوية بابريكا، ملح، فلفل كحل والكركم وشوية تاع توم مرحيه. وهاد les cornets نخدموهم بالخبز التورتيلا. تحبوا ندير لكم la recette كتبوا لي في les commentaires. voilà شوفوا كيفاش جاوني ما شاء الله. تخدموه شوية صغير، ما ديروش كيما نديرو الطاكوس، نقسمو en deux باش ندير cornet تاعي. نواسي la farce في ال côté تاع تورتيلا ونبدا نرولي فيه، نشكل un cornet ونغلقها هنا بولاد الدجاج، راح يتغلق معنا facilement. voilà هنا كي نشوفو شوية فراغ نزيدو شوية la farce ويكون عندنا un cornet شباب كيما راكو تشوفوا. voilà هنا نروح نقليه، نمرغد هذاك ال cornet تاعنا في ولاد الدجاج ونزيد نجوزو في la chapelure، نغلفوه مليح مليح هكذا باش la farce تاعنا ما تخرجلناش كي نكونو نقليو فيه. فهمتوني البنات؟ surtout في الجهة الفوقانيه، يعني وين كاينه la farce ديروا مليح ولاد الدجاج، غلفوه bien وزيدوا له هذيك la chapelure. شوفوا كي راني نقلي فيه، يعني ما راحش نتمرمدو معاه في الزيت، راهو يتقلى لنا بالطبع والشان. Le feu يكون moyen، وقبل ما نبداو نقليو نسخنوها très très bien ومن بعد نقصو. voilà شوفوا قليناها في les côtés ودوكا نوقفوهم هكذا باش يتقلاو معنا تانيك من الفوق. نوجدو تبسي فيه papier absorbant ورانا نحطو فيهم هكذا باش يقطرونا من الزيت، وتامنوني والله قطرة زيت ما جات فيهم. شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله، يعني راكم رايحين تلقاوهم في رمضان كل حسنه. و en plus de ça مليح حتى كي يجوكم الضياف هكذا توجدوهم لهم، ولا عندكم مناسبة في الدار تسربوهم مع les boissons. يعني واش نقول لكم، ديروهم وما تندموش. انا قدمتهم الواجد واش عندي في الدار، درت شوية mayonnaise، sauce barbecue، تقدروا ديروا حتى sauce algérienne، وشوية قارص. واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة، on dirait راكم تاكلوا في البوراك. يعني اختلاف بسيط، درنا التورتيلا au lieu اللي نديرو الديول. voilà جربوهم بنه خرافية. voilà لحقنا نهاية الفيديو، نقول لكم بقيتكم سلامه.